في دوري أبطال إفريقيا 2024 تصدرت الفرق التالية مجموعتها: مجموعة A الهلال السوداني 10 نقاط، يليه مولودية الجزائر 9 نقاط. مجموعة B الجيش الملكي المغربي 10 نقاط، يليه ماميلودي سان داونز 9 نقاط. مجموعة C أورلاندو بايرتس الجنوب إفريقي 14 نقطة، يليه الأهلي 10 نقاط. مجموعة D الترجي التونسي وبيراميدز 13 نقطة لكل منهما. في ربع النهائي ستواجه الفرق اللي تصدرت المجموعات الفرق اللي احتلت المركز الثاني، وبناء على هذه المعلومات قد تكون المواجهات كالتالي: الهلال السوداني ضد الأهلي المصري، الجيش الملكي المغربي ضد مولودية الجزائر، أورلاندو بايرتس ضد بيراميدز، الترجي التونسي ضد ماميلودي سان داونز. هذه مجرد توقعات للمواجهات بناء على ترتيب المجموعات. في ربع النهائي هيقابل الأهلي قد يتغلب على الهلال السوداني، الجيش الملكي المغربي لديه فرصة جيدة للتأهل ضد مولودية الجزائر، أورلاندو بايرتس قد يواجه تحديا قويا ضد بيراميدز لكن بيراميدز لديه فرصة أكبر، الترجي التونسي يمكن أن يتفوق على ماميلودي سان داونز. هذه توقعات، لكن كرة القدم مليئة بالمفاجآت. في نصف النهائي بناء على التوقعات الأهلي المصري قد يواجه الجيش الملكي المغربي، الترجي التونسي يمكن أن يلتقي بيراميدز المصري. المواجهات في نصف النهائي ستكون مثيرة ومنافسة قوية. من المتوقع أن يتأهل مسمنة الأهلي المصري والترجي التونسي. هذه المواجهة ستكون قوية ومثيرة بين فريقين كبيرين. من الصعب التكهن، لكن الأهلي المصري يمتلك خبرة كبيرة في النهائيات مما يجعله مرشحا قويا للفوز، ومع ذلك الترجي التونسي أيضا فريق قوي ولديه فرصة كبيرة. هتكون مباراة مثيرة. من المحتمل أن يفوز الأهلي المصري بالبطولة.